عزمي. نستمع الآن للشاعر إحسان السعيدي. ترى حسام يعني من الحسينية أصلا. الأخوة الحضور، الأساتذة الفاضل، السلام عليكم ورحمة الله. أم علي الكرار من يم تنعه، من عين تطلع روح ما أحسها دمعة، وأم الشرف والزود والعفة كلها، أم البقت تنهاب شي هذا صله. بيع هدومك حتى تعيش، انت مواطن شلك بيه، هن صنع لاهل الريش. عيدة عيدة. بيع هدومك حتى تعيش، انت مواطن شلك بيه، هن صنع لاهل الريش. شوف الدنيا سوت بينا، عبيدي يعيش وكام سنينه، بس بيهمي عاد الجيش. اوف الدنيا ايش تصنع ضيم، اوف الدنيا ايش تصنع خوف، تموت الناس وكلها تشوف، كلها تشوف وما حد ينطق، بس ليش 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 ليش؟ هو الشارف قل اللي يذبح، خلي العالم بالدم تسبح وانت بربك تصرخ ليش؟ هاي حقوق تريد حلوق، تريد اللي يوقف ضد البور حتى يتامل الموت تعيش. هاي حقوق تريد اللي يسهر، تريد الباطن موش المظهر، تريد اللي يوقف يم المسطر، يلبس ثوب الكاني يلبسه ويذكر كان يعيش ببيش. عين الناس اللي شالت شفك، ليش تريد نطلع الموتة؟ هاك الدفتر قلبه وقف، شوف صار بحال الفقرة، وشوف صار بحال عبيد. ذاك عبيد القتلة نعينك، تذكر يمكن شنو عبيد، ما اظن كل شي يضيع بعينك، والله يشي بحال عبيد. ذاك اللي عايف شغله ويركض، عايف كل شي وعايف قوته، يركض رايد يدلب صوته. ذاك اللي طقت يمه ويمشي، يمشي بهمه معاند موته، معاند موته وكلش مهتم، يمتى يوصل يدلب صوته. ذاك اللي وقع لجلك بالدم، ذاك عبيدك راع الصوت، يل ما تذكر كنا نذكرك، ما ظل حيل نضم الموتة. ذاك عبيد اللي شال جفوفك، راح القيمة بحلق الحوت. الله الله، احسنت.